مرحبا، كيفكم؟ بتمنى انكم تكونوا مناح. وبعرف اني بسأل هذا السؤال وانا عارف الجواب تبعه بسبب كل الاشياء اللي عمالها بتصير حاليا. هاي اول مرة بسجل فيديو من بعد ما صارت الاحداث على غزة. واغلب الفيديوهات اللي كانت تنزل بالفترة الماضية على القناة كانت مجدولة من قبل ما تصير هاي الاحداث، بس بعدين سبحان الله صارت هاي الاحداث. وبعدين عن جد يعني بطلت قادر انه اسجل اي اشي او اعمل اي اشي حتى لو كان له علاقة بالخصوص الحرب اللي صارت. عبرت عن صوتي برسمة رسمتين، بس بعدين بطلت أقدر أكمل، ويعني خلص اعتذرت كامل إنه عن جد بطلت أقدر أصلا أطلع على أي إشي بنظرة تانية، حتى لو كانت إنه نظرة إنه بدي أساعد أو بدي أطلع صوتي. من قد ما شفت فيه خذلان وأشياء كتير سيئة كانت صايرة، بحس ما إليش الحق إنه أحكي عن مشاعري أصلا بهذا الفيديو، لأنه هم وين مشاعرهم اللي لساتهم لهلأ بهاي الأحداث. بس بعدين بذكر حالي وبحكي إنه لازم أحكي عن الإشي ولازم أرجع أحكي عنه، لأنه إشي كتير مهم ومش لازم نتجاهله أصلا، ومش لازم يعني نصير بفترة ركود. لازم نضل نحكي، وقد ما نضل نحكي مستحيل نعطي الإشي حقه، لأنه عن جد اللي عماله بصير أكبر من كل إشي. يعني عن جد طول الوقت بقعد أفكر إنه هدول كيف رح تكون نفسياتهم بعد ما تخلص الحرب. هلأ بعرف إنه نفسياتهم، في ناس منهم عندهم نفسيات كتير يعني حتى أحسن مني، وأنا مش بمكانهم. بس بنفس الوقت بتخيل قديش رح يكون في كمية اضطرابات موجودة عند اللي فقدوا ناس بحبوهم، اللي شافوا أمهم أو أبوهم تحت الركام، أو اللي شافت ابنها تحت الركام وهو لسه مش شايف إشي من حياته. خسائر نفسية ومادية، وبطل في بيت يحميهم ويكون فوق راسهم. وبعرف إنه في كتير ناس مثلي بحسوا تجاه هذا الموضوع نفس الإشي. وأكيد بتحسوا حالكم عاجزين ومش قادرين تعملوا إشي. يعني مثلا أحيانا ببعت لأصدقائي اللي هناك إنه بدي أطمن عليهم، بدي أعرف إذا لساتهم عايشين، بس بعدين مثلا ما بردوا لأيام لأنه ما بيكون في كهرباء. ومليون فكرة بتخطر ببالي، وبدخل بحالة اكتئاب، وبعدين برجعوا ببعتولي، ودائما بضل أدعي لهم. فعشان هيك جد بتخيلش قديش ممكن يكون شعور الشخص اللي عنده أم أو أب هناك أو أخ أو جزء من عائلة. وهذا بس يعني عن وجه الخصوص، يعني أكيد قلوبنا كل يوم بتنحرق على الناس كلياتها الموجودة هناك. بكل مرة بفتح فيها السوشيال ميديا عن جد بتقطع قلبي، وبحس إنه ليش هذا الإشي مش راضي يوقف لحديت هلأ. وبنصدم من كل فعلة إنه أكبر من التانية. طول حياتي باخذ عن الاحتلال بكتب المدرسة، بس هاي للمرة الأولى بشوف الإشي بعيوني وبالوقت الحالي اللي أنا عايش فيه هلأ. وأكيد كتير من الناس هيك اللي بجيلي. وحتى لو خلصت هاي الحرب بكرة مستحيل إنه ننسى اللي صار، لأنه عن جد رح يضل محفور جواتنا. بتمنى ما تغلبكم الحالة النفسية، وتضلكم دايما تدعوا لهم وتصلوا لهم وتتقربوا من ربنا ومن الجانب الديني. وكل اللي بتمناه منكم إنه ما تخلوا الحالة النفسية تهزمكم، وتوقفكم إنكم تدعوا لهم وتصلوا لهم وتنشروا صوتهم وكل إشي عماله بصير معاهم. وحتى لو مش شايفين في تغيير، وحتى لو شايفين إنه الأشياء عمالها بتزيد سوء، بس لازم نضل متمسكين بالجانب الديني. هاد كان الفيديو. بتمنى إنه أكون وصلت رسالة، وبتمنى إنه أكون أعطيت شعور بسيط لحد عمال بعاني أو حاسس إنه ما فيش فائدة من الإشي اللي بيعمله، اللي هو إنه يضل ينشر عن هاي الأحداث. وبدعي إنه ربنا يحمي اللي ضايلين ويبعد عنهم الأذى، وإن شاء الله إنه تخلص هاي الأحداث على خير. فهلأ صار لازم أنهي الفيديو. بتمنى إني أقدر أشوفكم بالأسابيع الجاي، وعن جد تكون هاي الأحداث منتهية، ويكون كل إشي رجع بخير، وين يكون في أمان للإنسان والحيوان والنبات. سلام.